تحياتي ابو اياد. ابو وسام كيفك؟ طمني وين صرنا بملف سميح ابو معلولي؟ انا هي الاضباره ما بخبي عليك، مرقت علي وفيها مغالطات كثير، بس بكل الاحوال خليهم يمرقوا لنشوف اذا فينا نساعدهم بشيء. بس يا ابو وسام مثل ما حكينا هدول الاشخاص ما لهم موجودين بالبلد. لا هيك بدك تسمح لي، ما فيني اخدمك بالمرة. يا ابو وسام هدول ال10 هويات سعرهم بيعجبك وما راح يوقفوا على قلب حدا. بس بيوقفوا لي على قلبي الي انا يا ابو اياد. اذا هيك صارت القصة معك ما تواخذنا. اهلين. في شيء معلم؟ لا ما في شيء. رجع خدني على الساعة 8. شو بك؟ صاير شيء؟ لا لا ما في شيء. شر. شو هاد؟ مانشستر فضي ورق. شو هالزبالة هي؟ هذا بيطبع على الأصابع، ليه عم تدخن منه؟ مسيك هي مالبورو. بالله؟ ايه. يلا يا رب يصير أبي سيادة عقيد لدخن مالبورو. إن شاء الله بصير عقيد وبتدخن مالبورو وبتريحنا منها. يا رب. شوفك سيادة العقيد عم بتهز على هيك حكي وهيك موسيقى، والله ليحطك على الهزازة. شو قلت له؟ شو لازم اقول له يعني؟ أنا برأيي أنت لازم تمشي الملف. المشكلة هدول مو سوريين. يمكن مشان هيك أنت لازم تمشي. فادية خلص سكري الحديث. نحن ما لنا قدهم لهدول الجماعة، إن وقعت ولا ما وقعت الملف رح يمشي. عال كثير منيح، طالما هيك وإيده واصلة يمضيه من عند أي حدا تاني، أنا ما رح أمضي عليه. الشغلة مو مرجلة، والأنظمة والقوانين ما عليها مرجلة كمان. وسام وينه؟ Hi babe. سام، فيك تجي لعندي هلا؟ لأنه في شي بدي خبرك إياه كثير ضروري. شو عم تحكي؟ سام عم قلك كثير ضروري. خلص فهمت، يلا جاي. رجع رجع عند ليلى، يلا لف ورجع. ما حزرت. عم لك اطلع لعند ليلى. ماشي ما بدها، ماشي ماشي. في شيء؟ ما دخلك، التهي بسواتك. شوفي شو بك؟ هاد رجع لعند ليلى فجأة، ما كان يخبر ليش. لا.